البنات، واش راكم؟ ان شاء الله بخير، تكونوا بخير وعلى خير بصحتكم ان شاء الله. اليوم جيت معكم بنوت فيديو سامبل توت سامبل. جو في بريباري ان غوتي pour la famille. حبيت ندير اليوم tarte tatin. C'est une tarte renversée en fait. C'est une tarte aux pommes mais renversée. donc نفهمكم شنو renversée. en fait يحكوا باللي اللي دارها مولها اللي دارها طاحت له تقلبت. دونك سي بور سيت ولاو يسموها تارت تاتان رونفيرسي. واش عندي لي بوم، عندي لو بور باسكو il faut que je caramélise mes pommes. انا نخلط توجور بورس دو والبور سالي، ça donne un très bon goût. عندي sucre vanillé، عندي لا كاسونات سي دو سكر مي انا جي ليتيليز دائما في اسمو في لي غاتو تاوعي. علاش؟ صحي، سي ميو كو لو سكر بلون. وعندي اون بوان لي جو فير كاراميليزي مي بوم. وخدمت اون بات بريزي. لا بات بريزي كيفاش درتها؟ درت 250 غرام دو فارين، 125 غرام دو بور، un œuf ou 2 à 3 grandes cuillères à soupe تاع الماء. مع الاول ديري لا فارين والبور، تخدميهم بيدك بيان. ابري تزيدي الحبه تاع البيض وتخلطي بيان سور لو ميلونج اي وتلمدي هذيك لاباط بلي دونك سا ديبون لا فارين تاعك 2 à 3 كويير تاع الماء. ونديرو اون بانسي تاع سال. انا خدمت ديجا دوك نوريها لكم، خدمتها ديجا لاباط. دونك اون بروميير واش ندير؟ نقطع مي بوم، نقشر لهم هاد لابو كاع، هاد لابو كاع تنحى، ونبرجهم دي ترونش ماشي فين وماشي خشن. كي نقطع الوسمو نقي لي بوم ونقطعهم باش تشوفوهم كيفاش قطعهم. نعاود نولي لكم البنات. بعد ما قشرت لا بوم تاعي واش ندير دوكا؟ نقطعهم. شوفوا هكذايا شغل راني نبرج، تكون ماشي خشن وماشي رقاق. ولي بوم تاعكم دو بريفيرونس كي خيروهم شغل ما يجوش حلوين، يكونوش حلوين بزاف وما يكونوش قارصين، اسيدولي برك باش كي لو غو فينال كي تكوني ديري كي طيب لا طاخت. هذه لا طاخت تجي ان غو هكذا اسيد مي با ترو، ماشي كاين بزاف الناس ما يحبوش الاخر، مي شغل يدير ليكيليب بين السكر والزبده ولا بوم. نقطعهم هكذايا. فوالا هنايا نقطع فيهم. قلت لكم لا بات بريزيه، ما ديروش لا بات، فو با ديروا ني بات. انا بيرسو ني بات سابلي ني فeuilletée. Voilà. Donc c'est une tarte tatin renversée. Franchement انا نحبها خير من لا tarte pomme ordinaire. Elle a plus de goût. انا عندي donc après c'est des goûts. وكي نكمل لا فيديو نوري لكم، ندير لكم une فيديو سونت كوميرسيال اللي درت ديزاشا فيه، ديزاشا تاع شويه ماشي حاجه مي نوريكم نشري دي تروك دي غادجيت والله افيكاس. واش ندير هنايا؟ فوالا ندير انا باغ كونطخ على بالي هاد لا بوم ني با بزاف سكري و ني با اسيد. جو كومونس بار لو سكر فانيي. هاوليك فوالا. وندير لا كاسونات كيما راكم تشوفوا هنا لو سكر غو. انا ندير ما نكيلش على بالي باش ما يجينيش حلو بزاف. الي بور 4 بون بوم، c'est-à-dire ما كبر بزاف ما صغار موين. ندير 5 كويير تاع لا كاسونات. نجيب الزبده، عندي لو بور دو وعندي لو بور سالي. انا نخلطها توجور، نخلط ميم لي غاتو تاعي والشوكولا نديرهم، سا دون ان تري بون غو. هنايا درت لو بور دو، وهنايا une toute petite touche de لو بور سالي. يمدلو بنينه، يبدلو البنه فريمون هايله. وندير رشه تاع قارص في ها
شوف باش يجي هاد وشعلت عليه في النار. دونك فوالا خلطو، تخلي لابون تاعك تتكاراميليزا، ما تحرقلكش، مي يجي ان كوتي بيان كاراميليزي، ستادير يجي فوندون لانتيريور ومن برا يكروش. فوالا دونك خليه الزبده والسكر والسكر فانيي والقارص يتخلطوا كاع ويتكاراميليزا، ومن بعد نوريكم كيفاش جو نستف مي بوم، وفوق لي بوم ندير لاباط. سي بور سا يسموها تارت تاتان رونفيرسي. دونك سي لانفيرس تاع لا تارت نورمال اللي ديري. اون كومونس بار لاباط ومن بعد ديري لي بوم. انا شفي لانفيرس. كاين يزيدوا لها القرفه، انا ما نزيدلهاش باسكو جيم با ترو لو فيها، مي بون سي دي غو، تحبي تزيدي زيدي. راكم تسمعوا كيفاش راهي فوالا. دونك خليها تتكاراميليزا بيان بلا ما تحرق. لا شتي النار شيطتها لك، نقصي شويه النار، الفو تعسي الميلونج هذا، وتعسي لي بوم تاعك باش ما يتكسروش، ما يجيكش الامبوري، و ميم طون يتحمروا بيان ويطيبوا. بون يطيبوا وي باسكو لا بوم ديجا ما فيهاش بزاف باش طيب، وتخلي باش تخلي لا بوم فو با تكسر، فو با تبربط لك، باسكو من بعد نكملوا لا طاط نطيبوها في الفور بيان سور، باسكو لا باط راهي خضراء، لا باط elle est crue. Donc je fais ça, je mélange. انا جو vous conseille ديروا لو بور سالي و لو بور دو. لا غير تجيب واحد البنه يا البنات، غير قلت لكم ميم لي غاتو شوكولا، باغ اكزومبل لي كريب، ميم لي كريب سكريه ندير لهم توجور هاد الاخر باسكو يدير نكيل ما يجوش صامتين. شفتوا حنا ميم لي غاتو تراديسيونيل تاعنا يقول لك ديري له رشه تاع ملح باش يزكي ما تجيش صامت، سي كوم سا. وعلى بالكم vous pouvez innover في لي ريسيت، تقدروا تزيدوا دي تروك. لا خرجت بيا vous gardez، سينو راه ما خرجش بيان بعدا بيا. دوك كي طيب لي بوم تاعي نوريكم كيفاش كاراميليزاو، وكي نوريكم كومون جو في ندير نبلاصي لي بوم تاعي ولا بات. اونتر طون نشعل الفور، بيان سور يكون الفور سخون، وغير تحمر لكم لا بات من الفوق سي طاب، غير تحمر صافي طاب. دوك نوريها لكم وتشوفوا البنات. شوفوا كيفاش ولات لا كولور تاعها ديجا، راكم تشوفوا هنايا. شوف كي تشوفوها بدات فريمون يعني تسخن بزاف، تسخن لكم بزاف وتبدا يشرب. نقصوا شويه النار، نقص النار باش طيب لي وتكاراميليزا بلا ما تبربط. ما سمحوا لي باسكو مع واحد يفيلمي وياه. فوالا دوكا نقصوا النار وخلوها كيما راكم تشوفوا. وكي طيب لي كاع نجي نبلاصي في المول نوريكم كيفاش درت لي بوم تاعي ولا باط. البنات بعد ما تكاراميليزات لي لا بوم، جي كاراميليزي لي بوم، واش ندير؟ جو فيرس، خلوه يبرد شويه، جو فيرس في لو بلا اللي راح نطيب فيه هاد لا طاخ. جو فيرس مي بوم هكا، نيطاليهم بالعقل، هي دو بريفيرونس ديريهم بالوحده، مي بون انا اليوم ما نديرهمش بالوحده، تقيميهم باش يجي زعما اون فورم دو فلور ولا. مي مون جيم بيان كون سي با غرافيك. دونك هاي ليك واش ندير دوكا. قلت لكم لي بوم تاعكم خيروهم يكونوا فيرم، ان كوتي اسيدولي وماشي حلوين بزاف وماشي مطلوقين باش ما يخرب. لازم الحبه تاعك شوفوا كيما برجتها كيما قعدت. نجيب لاباط تاعي، جو هكا البنات
نجيب لاباط تاعي اللي خدمتها. لاباط بليس تخدموها بكري بليس تريح ميو سي فوالا. نجيب لاباط تاعي راكم خدموها وخلوها تريح لاباط. نجيب لاباط تاعي ما ديروهاش رقيقه بزاف وما ديروهاش خشينه بزاف. ندخل كيما راكم تشوفوا هنايا ندخل كاع هاد لاباط. المول تاعكم انا لا فوزافي رماركي جو لي با بوري باسكو ديجا لا بوم الي بيان بوري و en même temps المول هذا ما يلصقش، ما نزيدش الزبده. دونك شوفوا هنا قلت لكم لاباط ما تجيش خشينه وما تجيش رقيقه. ولاباط تاعكم تاني ديروها على لافونس، مليح كي ديروها على لافونس وال سو روبوز تجيكم خير. هاي ليك شوفوا كيفاش دوك نجي نتقب لاباط تاعي هكذا. اي جو لونفون ا 200 دوغري، جو لونفون ا 200 دوغري. كي تشوفوا هنايا حمارت باسكو لا بومي طايبه، كي تشوفوا حمارت عرفوا بلي سي بون طابت. كي طيب نوريها لكم ديجا في المول ونوري لكم كيفاش جو لا رونفيرس وكيفاش تجي لاسبي تاعها فينال. البنات وصلنا للفور دوك نحلو. ها شوفوا هاي لك دوك نخرجها ونوريها لكم. البنات بعد ما طابت لا طاغت تاعها تجي ترونفيرسي. شوفوا نخليها تبرد شويه ونرجع لكم نوري لكم كيفاش لا ديمول. البنات راني جي رونفيرسي لو مول نخليه شويه. كتشوفوا الفوار جو سي با سي فو فوايي الفوار او با. نخليه شويه ونها شوفوا جو في ديمولي معاكم باش تشوفوا. سي ان بو شو اي فوالا. ريغاردي لا طاغت تاعي كيفاش جات. شهيتكم ان شاء الله ما تتوحموا ولا اللي راهي مريضه ولا تسمحوا لي. شهيتكم ان شاء الله في الجنه. شفتوا كيفاش جات فرانشمون. ها لو مول شوفوا كي تحلي كي ديموليو ما يقعد والو حاجه ما تلصق باسكو لو مول ديجا il est fait pour هاد سو جور دو باتيسري و لو فيت اللي فيها ديجا لا ماتيير غراس في كو ما تلصقش. ها فوالا. دونك لو مول بيان سور جو ديباراس. شوفوا كيفاش جات لاباط طايبه تري بيان. ومن الفوق سي ماشي باش نسوق سي تري بون باسكو جربتها شحال من خطره وانا في داري نموتوا عليها. فرانشمون جربوها وتشوفوا. انا ما نزيد والو ني سكر ني ريان دو تو. سي لا فري تارتاتا جو غارد لا فري روسيت تاعها. جو ما نزيد والو ما نخلطش. دونك جيسبر تكون عجبتكم ونوريها لكم ابخي في اون فوتو تاع في باش تعرفوا لا طاغطا تتكل سخونه با سخونه تياد ولا بارده لي دو. وهنايا جينيرالمون هنايا يا كومبونيوها توجور بين بول دو غلاس على فاني. دونك فوالا هادي يولي لكم ولا ياغورت على فاني ولا حاجه هكا شوي بارده معاها تاكل تياد ولا بارده سي كوم فولي. Voilà les filles, j'espère vous retrouver très prochainement في notre vidéo. Donc la prochaine vidéo راح ندير لكم رحت un grand centre commercial حل pas loin de chez moi. شريت دي زاشا نديكم معايا راني فيلميت نوري لكم لو سونتر كوميرسيال ونوري لكم لي بتيت بريكولا. البنات هاني جيت نقطعها معاكم. فوالا باش تشوفوا كيفاش ريالمون جات. فوالا je vais la goûter. Je me suis préparé un cappuccino.
فوالا باش نديرو بها on va goûter la tarte. شوف très très bon. فيها on sent bien le goût à la pomme, un tout petit peu sucré ou le goût acidulé. Ça fait ou la pâte كاين un équilibre بين la pâte ou la pomme اللي راهي été caramélisée بالزبده والسكر شويه قارص والسكر يعني فرانشمون جربوها وان شاء الله تعجبكم ودعوا لي بالخير لا عجبتكم ما تعجبكمش كمان ادعوا لي بالخير والخير يخير سي باطل الدعوه. هيا صحه البنات، تري بيانتو، بون كوراج افو، بسلامه.